السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل أحبابي متتبعي قناة مصدق رسم في درس جديد وحلقة جديدة مع المناظر الطبيعية كدائما، ومع منظر جديد ودرس جديد. بداية أحبابي كنطلب منكم الاشتراك في القناة للذين لا يشتركون ولم يشتركون لحد الآن، ثم الضغط على زر لايك باش تشجعوا الفيديو، ومشاركة الفيديو بين الأحباب والأصدقاء. كيف ما شفتوا التخطيط باللون الأزرق وبفرشاة لسان الطير. ولاحظوا عملية التخطيط دائما كنحدد خط الأفق هو الأول. علاش؟ باش الأبعاد ديال اللوحة تبان لي، لأن خط الأفق هو انطلاقة كل المناظر الطبيعية، وهذه المسألة حاولوا حتى هي تدخلوها ضمن المعلومات المفيدة. خط الأفق مهم في تحديد الأبعاد. لاحظوا راني درت تلال، ومن بعدها بديت ندير في الأجزاء الأخرى الأشجار والبيت والتلال الأخرى، وتحدد لي المنظر بجملتي كيف ما شفتوا. الشجرة الأخيرة شجرة الصنوبر، ونبدأ التلوين لون أزرق وبنفسجي وأخضر. غنحاول أولا نخفف اللون كيف ما شفتوا درجة اللون، وما نملأش السماء كلها. على الجهة اليمنى خففت بإضافة الأبيض، وغنعاود نضيف اللون البنفسجي والأزرق مرة أخرى باش نقوي من الفوق يبان تدرج لتحت على مستوى خط الأفق. كيف ما كتشوفوا راه خليتها فارغة، لأنني غندير ألوان السحب اللي غتكون ظل وخلفية ديال السحب. كنضيف اللون البنفسجي وأزرق مرة أخرى. هنا غادي ندير مجموعة ديال الألوان من البنفسجي والأزرق والأحمر اللي في درجة البني اللي هو القرمزي، والأصفر أوكر. كيف ما شفتوا عطاني هاد الدرجة. هذه خلفية ديال السحب اللي غتكون لتحت على مستوى خط الأفق. نحاول نلعب بالسحب باش نكون واحد التركيبة، تشكيلة ديال السحب على مستوى خط الأفق. يعني غادي نحاول نملأ داك الفراغ اللي كتشوفوا فيه بيض بهذا اللون، واللون غادي دائما نميلو للبنفسجي والبني باش يبقى يبان خلفية ديال السحب، ومن بعد نعطيه الإضاءة. وانتم غتشوفوا الآن الإضاءة منين غتجي، ونوع الإضاءة كي دايرة، والألوان اللي غنستعمل في الإضاءة. لاحظوا الآن بديت بالبرتقالي، وهذا البرتقالي راه فيه الأحمر والأصفر مع نفس الدرجة ديال اللون اللي بديت بها، باش دائما ما نخرجش على الإطار ديال عائلة الألوان. لتحت ضفت اللون الرمادي فيه الأسود والأبيض مع البنفسجي والأزرق، وغندخل فيه أو غندخل به حتى هو في اللون الأول اللي درت، ونمشي على خط الأفق. دائما نعتبره بأن خط الأفق هو التلال اللي درت الأولى اللي درت، هذا هو خط الأفق. دائما نحاول نمشيو على القاعدة ديالنا التراتبية في الرسم باش نبقاو محتفظين على أبعاد دقيقة، والأبعاد بقيمتها الواقعية اللي كتكون في المنظر الطبيعي. والترتيب راه لابد منه في جميع الأشياء، خصوصا في الرسم، لأنه هو اللي كي يفهمنا ويورينا المرحلة والأولويات في الرسم. يعني باش غنبداو وثم باش غننتهيو، وهكذا. لاحظوا الآن السحب كيفاش غنبدا نبني فيها في السماء. الآن لون أزرق وهو بنفسجي وأبيض، ثم أصفر أوكر ندخلو حتى هو. ولاحظوا طريقة حركة الفرشاة باش نبني وباش نصنع موتيف ديال السحب والشكل ديال السحب. كندخل البني مرة أخرى من الجوانب، لأن هذا البني غادي نحاول نديرو في لون الإضاءة الأخير اللي غندير. واخا غادي ندير ألوان أخرى اللي هي البرتقالية والأصفر، إلا أنها مبنية من هذه الألوان. انتم غير لاحظوا حركة الفرشاة واستعمال الألوان. وبالنسبة لأحبابي اللي كيسولوني على دمج الألوان، إن شاء الله راني كندير مجهود من أجل أنني نوصل لأحبابي طريقة دمج الألوان في الفيديو. غادي نحاول ندير طريقة ديال التصوير جديدة إن شاء الله
حتى نتوصل بالآلات والكاميرات ان شاء الله. الظروف ما كتساعدنيش كيف ما كتشوفوا، كندير مجهود جبار من اجل تحقيق هاد الفيديوهات. ثم غندخل اللون الاخضر والبنفسجي. لاحظوا التركيبه الان ديال الالوان كيفاش غتبدا تنوع. لون اخضر دخل ولون برتقالي غيبدا الان يعطيني الاضاءه على الجهه اليمنى بالنسبه للسحب. لاحظوا شكل اللون البرتقالي فيه لون اصفر اوكر مع احمر خفيف وابيض. شوفوا التوزيع الان كيفاش غادي نبدا نلعب بالالوان من اجل تحقيق هذه الاضاءه. على الجهه اليسرى كذلك ندخل اللون البرتقالي ونخلي واحد المساحه ديال اللون البني الاول. شوفوا اللعب بالفرشاة وتوزيع اللون، كنلعب باللون ما كنديروش يعني في كتله واحده، نحاول نداخل باش يتماشى اللون مع السحب اللي كاينه تما. وحركه السحاب خاصها يعني يناسب هاللون ديال الاضاءه، لان الاضاءه راه داخله في تركيبه السحب كيف ما كتشوفوا. لاحظوا اللون وقوه اللون، هذا غنديرو حتى هو كفراش باش يعطينا ارهاصات ويعطينا مقدمات ديال الاضاءه اللي غتجي من بعد. شوفوا توزيع اللون الاصفر، وهذا اللون راه كيف ما قلت لون اوكر اصفر اوكر اللي كيحقق ليا هاد الدرجه القويه. لون فاقع مع قليل من الاحمر ودمجت معاه حتى الاصفر. الان اللون بني واحمر، شوفوا البني كيفاش داير يعني فيه الاحمر بقوه. غنحاول ندمجه من بعد، نوزعه بتوزيعات خفيفه. لاحظوا ندخل في التركيبه ديال اللون الاضاءه والظل، ما بين الاضاءه والظل كندير هذا اللون. ثم نعطي اضاءه للسحابه اللي درت الفوق على الجهه اليمنى. لاحظوا الحركه ديال الفرشاه وشوفوا النوع ديال الفرش اللي كنستعمل من اجل هاد الضربات. الان نفس الفرشاه اللي هي انجولو كنخفف نفس اللون اللي هو الاصفر مع اضافه الاصفر الحامضي والابيض باش يعطيني هاد الدرجه. شوفوا كيفاش غنوزع هاد اللون ديال الاضاءه اللي هو الدرجه الثانيه من التدرج في هاد الالوان. وهذا بطبيعه الحال راه تدرج، لان بديت بالبني وبديت باللون غامق اللي درته خلفيه وتدرجت نحو اليمين باش ندير سحب. حاولوا تفهموا كل خطوه كنخطوها في الفيديو باش تعرفوا الاسرار اللي كتجعل الرسم ديال المناظر الطبيعيه يكون بهاد يعني الاحترافيه وبهاد السهوله. دائما على الجهه اليمنى كنحاول ندير سحب والاضاءه ديالها بهذا اللون، ونلعب دائما بحركه الفرشاه وحركه اللون، ما نكتلوش في الجهات فقط، الفوق كذلك. ونعتمد على القانون ديالي، ما نفوتش القوانين المعمول بها، يعني الاضاءه على الجهه اليمنى كيف ما كتشوفوا. ونمشي على هذا النسق في كل المنظر باستثناء بعض الانعكاسات اللي كتكون شاده في المنظر وكتكون خارقه لقانون توزيع الاضاءه في المنظر. الان اللون ابيض، اللون الابيض اللي استقيته من اللون الاصفر، يعني ما درتوش موحد بوحده، دائما اللون اصفر حامضي داخل في الابيض. شوفوا التوزيعه ديال السحب كيفاش كندير لها. نحاول ندير تدويرات وانصاف دوائر باش نكون السحب ونعطيها الموتيف ديالو والشكل العام ديالها، لان هذه الاضاءه هي اللي كتحدد ليا الشكل ديال السحب وحركه السحب في المنظر الطبيعي. الا خليت يعني السحب كيف ما كانت في الاول ما غتبانش حركه السحب كلها، غتبان السحب مكتله فقط. لذلك هذه الخطوط كتعاونني على حركه السحب الدقيقه اللي كاينه في السماء. ولاحظوا كيفاش كندخل باللون داخل الالوان ديال الظل. نوزع اللون البرتقالي خفيف لتحت باش ينسجم ليا مع لون عمق الضوء، لان كاين عمق الظل اللي هو اللون الاول اللي بديت به، ولون عمق الضوء هو اللون البرتقالي اللي درته في الاضاءه. وهذه ما هي الا يعني تفسيرات
راها ارتجالية، يعني من عندي إن صح التعبير، وهي في حقيقة الأمر راها صحيحة، لأن لون العمق دائما هو عمق اللون اللي كيكون هو اللون العميق اللي كنبداو به إن صح التعبير، ولكنها حقيقة لون العمق ديال الضوء هنا هو اللون البرتقالي اللي بديت به على الجهة اليمنى. هنا غنبدا نعطي مساحة للون الظل من جديد باش نحدد، لأنني غمقت عليه باللون الإضاءة، غادي نبدا نحدد فيه الآن باش يبان ويظهر. لاحظوا غنبدا نوزعو داخل لون الإضاءة ونشكل الجزء ديال الظل. وهذه المسألة دائما ما أنبه إليها، لأن لون الظل هو السر باش كنجهزوا ألوان الضوء، ولولا لون الظل ما نعرفوش حنا لون الضوء وما يعطيناش قيمة لون الضوء، لأن لون الظل هو الفراش ديال الألوان اللي كتجي من بعده. نحاول دائما ندخل بدخلات في لون الظل ونرجع من جديد باش نوزع لون الإضاءة، وهكذا في نفس الوقت راه كنصلح حتى التركيبة ديال اللون كنصلحها، وكيدمجوا الألوان ديال الإضاءة وكتحدد الموتيف والأشكال ديال السحب. لاحظوا رجعت من جديد باش نوزع السحب ديالي البيضاء اللي فيها اللون الأصفر، دائما بفرش الأنجولو المتنوعة. عندي هنا تقريبا شي 3 الأنواع ديال فرش الأنجولو، فرش يعني مربعة وفرش شبه دائرية أو شبه دائرية. ثم غنعطي تخفيف لتحت باش نبدا تلال غتبان على خط الأفق باللون الرمادي والبنفسجي والأزرق. خففتو باللون الأبيض، الرمادي يعني خليط من الأسود والأبيض، وقويت لي الأبيض باش يبان خفيف هاد الدرجة. ثم أعطيته اللون البنفسجي والأزرق والأخضر. الآن غنبدا ندخل الأخضر باش نبين لي انعكاس ديال هاد الألوان، لأن مني كيتدمج اللون الأزرق مع الأصفر كيعطينا هاد اللون أخضر خفيف، وراه بدوره كيعطينا الانعكاس. وانتم غتشوفوا قيمة هاد التوزيعة الآن مني غنبدا في العناصر الأخرى ديال المنظر اللي هي التلال والجبال اللي غتكون في خط الأفق. الآن غنبدا نوزع في لون ظل الجبال، أو نعتبرها تلال لأنها غير يعني شامخة أو كبيرة في المنظر، هي مجرد مسطحات كيف ما كتشوفوا، لون أسود وأزرق وبنفسجي مع الأخضر والأصفر أوكر. شوفوا التوزيع ديال اللون، جبت اللون تقريبا بواحد المساحة، وعلى الجهة اليمنى كنضيف ليه الأخضر، التركيبة الأولى كنضيف لها الأخضر والأصفر أوكر، ثم غادي ندمج اللون، غنعطيه مساحة وندخل ليه اللون الأصفر والأخضر. لاحظوا غادي نبدا ندرج في الألوان شوية بشوية حتى نحظى بواحد التناسق لوني هنا في هذه المساحة، لأن هذه المساحة اللي فارغة لتحت كلها غتكون تلال وأشجار بعيدة. الآن اللون الزيتي، اللون الزيتي كيتكون من الأصفر حامضي والأسود والأبيض. لاحظوا كيفاش عطانا. الآن غنضيف اللون أوكر، أصفر أوكر، ندخلو تما. شوفوا دائما كيفاش غادي نبدا ندرج في الألوان ونداخل في الألوان، ما غنمشيش بلون واحد، ودائما كندخل في لون الظل باش ندمج اللون باللون ويبان التدرج. الفوق يبان ظل لأن الجبال أو التلال باينة وواضحة وبعيدة فيها عمق، خاصة تبان يعني مظللة. على الجهة اليمنى غنوزع هذا اللون الزيتي اللي غيكون بمثابة يعني هنا أشجار وغابات، اللون بنفسجي وأزرق وأصفر. شوفوا كيفاش عطاني هذا اللون وأسود، وغادي ندمجه مع اللون باش نبين تلال أخرى على الجهة اليمنى. غادي نبدا نخفف في هذه الألوان. اللون الزيتي غنضيف ليه الأبيض ونعطي إضاءة على قمم هاد التلال بفرشاة الأنجولو. شوفوا الطريقة ديال توزيع اللون، فرشاة مسطحة، وهذا بطبيعة الحال راه على اللون الأول،
لان غتجي الوان اخرى خفيفه غتوزع باش تبين لي هاد الانعكاسات الضوئيه على هاد التلال. ودائما بفرشاة الانجولو الصغيره شوفوا التفاصيل بجرات من الفرشاة وبخفه كنحاول نحظى بهاد الالوان. على الجهه اليمنى كذلك من الفوق كنخفف اللون بالابيض. ولاحظوا هاد الاضافات كيفاش عطات للجبال. فرشاة المروحه نخفف نفس اللون باضافه الابيض باش نعطي اضاءه. شوفوا دقه فرشاة المروحه في التحديد كتعطيني ضربات خفيفه وجميله على الجوانب. وشوفوا كيفاش كتبان هاد الحشائش والمروج. لون اصفر الان اوكر غنبدا نوزعو في المساحه اللي بقات خضراء لان هذا هو اللون اللي غادي يبان كاضاءه وغادي يحدد لي حتى التلال في هاد المساحه. هذا هو اللون اللي كنبحث عليه وباغيه وغنوزعو بفرشاة المروحه. بطبيعه الحال غادي نعممو لتحت لاحظوا وندمجو مع بقيه التلال باش نحظى بواحد التناغم لوني رائع. ثم بفرشاة المروحه غنوزع اللون اسود واخضر باش ندير اشجار وطرق ومسالك. هنا غتبين لي التفاصيل ادق واكثر وغيبانو تفاصيل ديال طرق واشجار وغابات. يعني لاحظوا كيفاش كنرسم مربعات ومستطيلات. لاحظوا بفرشاة المروحه. واستعملت هنا فرشاة المروحه لانكم كتشوفوا بانها دقيقه في التحديد عندها واحد الدقه وكتخدم لي خطوط دقيقه كتشكل لي التفاصيل بسهوله. مجرد ما نهز اللون ونحط غنحاول نبدل اللون الان اللون ازرق واخضر وابيض واصفر. نحاول حتى هو ندخله في التركيبه لان هاد التفاصيل اللي غتكون عباره عن غابات وطرق خاصها تكون متعدده الالوان. طبيعه الحال راه نفس يعني تركيبه ديال اللون الاسود والاخضر وغنضيف عليه الازرق والاصفر باش يبان التنوع اللوني. ونبدا نبني الان في اشجار. لاحظوا كيفاش كتبان والاشكال ديال التلال اللي درت هنا مواكبه للتلال اللي درت في خط الافق. يعني شيئا فشيئا غادا تبان التلال والاشجار على هذا العمق اللي كتشوفوا فيه. نحاول ندير اشجار اخرى ونكاتف التفاصيل هنا باش تبان لانها بعيده لذلك خاصها تبان التفاصيل اكثر والدقه ديال التفاصيل وكثره التفاصيل اكثر. غنعطي اضاءه على الجوانب باللون اخضر واصفر وبفرشاة الانجولو مره اخرى رقيقه ندخل فيها التفاصيل باش تبان من بعيد. لاحظوا ويبان اللون الاخضر يعني عام في هاد المساحات. ثم نعطيه اللون ابيض باش نبين اضاءات على الجوانب. لاحظوا ضروري لان نفس التركيبه ديال اللون اللي درتها في الاول غتتم غاده في هذا الجزء. بفرشاة المروحه غنحاول نخفف اللون باضافه الابيض ونديرو على الجهه اللي درت فيها اللون الاول باش تبان مساحات مضيئه وبالتالي غنحظى بالتنوع ديال الاضاءه. هنا لاحظوا ملي غيدخل هذا اللون كيفاش غيعطي الاضاءه من الجوانب. ضروري نخلي مساحه ديال اللون الاول ولكن نعطي المساحه ديال هذا اللون باش يبان الاضاءه وتبان الظل. ثم نعطي مساحه للضوء في الجبال او في التلال مره اخرى وهي ظهرت على اساس انها جبال. لاحظوا كيف ما شفتوا. نحاول نغني هذا اللون ونعاود نكرره بقوه باش تبان التفاصيل. نعطي اضاءه للجبال او للتفاصيل اللي في الخلفيه ديال هذا المنظر. هي الاولى درتها فيها البنفسجي والازرق وتبان الاضاءه. لاحظوا هذه الانعكاسات الضوئيه حتى هي غتعطي اضافه في هذه المساحات. لاحظوا نحاول نعطيها في هاد السحب اللي كتبان
رغم أنني ما عطيتهاش الإضاءة من الجوانب بقوة. هذا غير إهمال وصافي، لأن في الأصل خاص اللون أبيض دقيق. الآن غادي ندير أشجار صنوبر بفرشاة المروحة على المساحة اللي بقات فارغة. الآن غنبدأ في تشكيلة أخرى من الألوان، لون أسود وأخضر وأصفر أوكر. غنملأ المساحات اللي مخطط فيها الأشجار هي الأولى، ونبدأ تدريجيا كيف ما قلت شيئا فشيئا حتى نحقق المنظر ديالي. غندير هنا واحد التدرج، في الأول درت اللون الأسود والأخضر قوي، في الثاني درت اللون أصفر ضفتو على اللون أسود. لاحظوا كيفاش بان متدرج. لذلك غادي نعطي الإضاءة شيئا فشيئا. الموتيف، لاحظوا كيفاش كنصنع الموتيف بالفرشاة باش تبان هناك أشجار وأوراق ديال الأشجار. نمشي للجهة اليسرى باش ندير عمق ديال اللون أسود والأخضر. شوفوا درجة اللون دائما الفوق غادي نخففو بالأصفر، نضيف الأصفر على الأسود كيف ما شفتوا باش نبان، يعني يبان التدرج من الأول، من أول المنظر يبان التدرج. دير شجيرات وحشائش باللون أسود وأخضر مرة أخرى. نمشي على هذه المساحة كلها، لاحظوا كيفاش غنمشي مساحة كلها غتبان أشجار وخلفية ديال الأشجار. لاحظوا اللون والتناسق ديال اللون ودرجات اللون. غنضيف على نفس الطبقة اللي هي الأصفر والأخضر البني. البني فيه الأسود والأحمر والأصفر أوكر. غنديرها في هذه المساحة باش تبان ظل، وحتى في مقدمة الصورة كذلك، ولكن غنخففها بالأصفر والأحمر. ولاحظوا الدرجة ديال اللون الآن، لأن هذا الظل غيكون في هذه المساحة كلها اللي غتكون مروج، هي اللي غتزين لي المنظر وغتعطي إضافة. اللون البرتقالي درتو بالأصفر أوكر والأحمر، ولاحظوا وفيه حتى شيء من الأخضر والبني خفيف. طبيعة الحال ما غنديروش درجة واحدة. شوفوا كيفاش غنستعملوا في هذه المساحة اللي غتبان لكم. لاحظوا غنستعملوا ماشي بطبقة واحدة. وشوفوا الفرشاة كيفاش كنوزعوا وغندمجوا مع اللون اللي في مقدمة الصورة اللي هو البني. طبيعة الحال هذه راه درتها كظل، لأن هذه المساحة كلها غتكون مظللة. الجهة اليسرى كذلك غندير نفس الطبقة ديال اللون. شوفوا المساحة وشوفوا درجة اللون وشوفوا حركة الفرشاة. غنضيف اللون البرتقالي للبني باش ينسجم اللون. لاحظوا الآن انسجم اللون، درجة اللون يلاه بانت مع الطبقة الأولى ديال اللون. المساحة اللي على الجهة اليسرى غندير لها نفس الطبقة اللي درت في الأول، ثم غادي نغير اللون ونضيف الأحمر. لاحظوا والبرتقالي أو الأحمر والأصفر مع البني بطبيعة الحال. الآن راه بان لينا اللون، ثم غنبدا نوزع في اللون الأول اللي درته على المساحة ديال الظل اللي درت الأول في هاد المروج، وغنديرها رقيقة كيف ما كتشوفوا باش نحدد واحد التلال والانعراجات في هاد المساحة. هذه كلها غتكون تلال برتقالية دليل على الصيف كيف ما كتشوفوا. مروج وحقول في مقدمة الصورة غتزين لنا هاد الصورة. دخل البرتقالي اللي درتو بالأصفر أوكر والأحمر. هنا غادي نبدا نعطي إضاءة بالأصفر باش نبين مروج وحقول. لاحظوا باللون الأصفر. شوفوا ضربات الفرشاة وشوفوا فين كنوزع اللون وكيفاش كنعطي الضربات باش نشكل هاد الحقول وتبان الحقول. لاحظوا كيفاش غتبان الحقول، يبان هاد المنظر رائع. من بعد نحاول دائما نوزع بالفرشاة. خففت اللون ماشي بحال اللون الأول كيف ما شفتوا، لأنني خففته بالأبيض وضفت ليه الأصفر أوكر. واللون دائما راه كنبدلو من جهة لجهة ومن زاوية لزاوية. طبيعة الحال كيكون من نفس الطبقة، ولكن كنغير نضيف ونقص على حسب كل اتجاه، على حسب كل انعكاس.
هنا درت شجيرات باللون اسود واخضر. شوفوا كيفاش وزعتها. غنغني بها هاد المساحات ديال المنظر. شوفوا المساحات اللي درت باللون برتقالي داخل هاد الحقول. ندير حشائش باللون بني واسود واخضر، يعني الاحمر والاسود، وكنضيف عليه الاخضر كذلك على مستوى البيت. غندير واحد الكتله ديال الحشائش غتكون تما. مقدمه الصوره كذلك غنغني بها المنظر ديالي. لاحظوا في البدايه ديال هاد المروج كذلك اشجار غنديروا شجيرات صغيره غتغني ليا هاد المنظر. المهم منظر متعدد التفاصيل متعدد العناصر، وكل ما كان المنظر مليء بالعناصر كل ما كان ادق واجمل. بطبيعه الحال كنغنيوه بالالوان، لان المنظر ملي كتكون فيه الالوان كثيره كيكون احسن واروع. حشائش مره اخرى باللون بني واخضر غنديرهم في مقدمه الصوره. شوفوا كيفاش كنضرب بالفرشاه، يعني ماشي نفس الضربات، كنحاول نجر من التحت للفوق، دائما نغير الضربات. هنا غندير شجره ديال صنوبر باللون اخضر واسود، واللي ضفت ليه اللون الاصفر اوكر. الان هاد التفاصيل راه بينت ليا المنظر شيئا فشيئا. ثم نعطي الاضاءه الان باللون اصفر اوكر والاخضر للاشجار اللي قاسمه لي المنظر كيف ما شفتوا على نهايه هاد الحقول اللي كتشوفوا فيها. شوفوا حتى ضربات اللون البرتقالي في هاد اللون الاصفر، هاد الحقل الاصفر اللي شفتوه في المقدمه. دوك الضربات اللي درت فيهم اللون البني والبرتقالي عطاو حتى انعيار جات وشكل بالابعاد، يعني حققت الابعاد باللون فقط بالفرشاه واللون. حققت ابعاد هنا، لاحظوا اللون ولاحظوا الضربات ديال الوان الاضاءه. كذلك غنعطيها لهاد الشجيرات الصغيره. نحاول دائما نمشي شيئا فشيئا خطوه بخطوه حتى نكمل المنظر الطبيعي ديالي. اضاءه في الاشجار اللي على الجهه اليسرى، والاضاءه دائما على الجهه اليمنى. لا لاحظتوا القانون ما نخرقوش ونبقى غادي خطوه بخطوه، ويعني قانون دائما كنديرو باش نبقى محافظ على قيمه هذا المنظر وقيمه الضربات وواقعيه المنظر الطبيعي. نضيف اللون الاصفر والابيض باش نعطي اضاءه مكتمله. ولاحظوا دائما راه كندير الاضاءه من الفوق، ثم كنوزع هذه الاشجار على ما تبقى من الالوان. لاحظوا نوزعها في الجوانب باش تبان ويبان المنظر في تنوع لوني. وضروري اي جهه من اللون درت فيها اللون راه كنوزعو مره اخرى باش الالوان تاخذ من بعضها البعض ويكون غنى لوني. ثم نضيف مره اخرى الاضاءه. ندير واحد الشجره جذوع الان باللون اسود واحمر. شوفوا الجذوع ديال الشجره اللي غندير هنا، جذوع من الجوانب، وكندير الجذوع دائما حتى نسالي تفاصيل ديال الوان الظل، لان الجذوع كتكون قويه وهي الاخيره. لون اسود واخضر مره اخرى. شوفوا درجه اللون باش ندير اوراق هاد الشجره مائله بفرشاه المروحه. شوفوا ضربات فرشاه المروحه اللي غتعطيني الفارق مره اخرى. كما قلت كل ضربه وكل عنصر كنديرو كيعطي اضافه للمنظر وكيبين الشكل يتغير شيئا فشيئا. هاد الشجره غادا تعطي قيمه لهذا المنظر الطبيعي وجمال لهذا المنظر الطبيعي وقوه. لاحظوا كيفاش غيرت حتى الابعاد كتغير من كيتحط عنصر على عنصر. الان التفاصيل ديال البيت والجدار لون بني نملأ به لون الظل، ثم ندير الجزء اللي فيه الجدار حتى هو باللون البني. لاحظوا دائما كنستعمل الوان الظل هي الاولى دائما.
هنا غنخفف اللون البني بإضافة الأصفر والأبيض والأحمر بطبيعة الحال. غنديرو على الجهة اليسرى. هاد الجهة ديال الجدار ديال البيت معرضة للضوء، لذلك غتكون خفيفة في الإضاءة. لاحظوا دائما، وهذا مجرد تلوين. الجهة اللي على اليمين إضاءة أخرى، هذه إضاءة اللي غتواكب ليا مجموعة الإضاءة اللي درت في العناصر كلها في المنظر الطبيعي. احنا اعتبرنا بأن الإضاءة راه جاية على الجهة اليمنى، نمشيو على نفس القانون، رغم أن هذه الجهة اليسرى في البيت راه حتى هي إضاءة بالمقارنة مع اللون البني الأول، ولكن درجة أكثر من درجة، لأن الجهة اليمنى مضيئة أكثر. كذلك بالنسبة للجدار ديال البيت أو جدار بهو البيت، ساحة البيت اللي دايرة بالبيت، للجهة اليمنى مضيئة والجهة الخلفية مظلمة. هنا لون الطريق غنديرو بنفسجي وأصفر وأبيض. لاحظوا غنملأ اللون الأول. لاحظوا هذا لون أول كنملئو باش تجي الألوان الأخرى. غادي نضيف على نفس الطبقة البنفسجي والأحمر البني، وغنملأ المساحات اللي بقات بيضاء باش نبين ساحة البهو ديال البيت ونبين الجدار بأنه مظلم. شوفوا لاحظوا الآن كيفاش بدات تبان التفاصيل شيئا فشيئا. وهذه مجرد توزيعات ديال الألوان، لأن إلا فهمنا بأن اختيار اللون وتوظيفه راه فهمنا كل شيء. مني كنبدا نوظف أنا في اللون، عرفوا بأنه راه ماشي أي لون ممكن نوظفه. راه ندير اللون الأسود تما ولا ندير الأصفر ما غيواكبش ليا كاع المنظر ديالي. ضروري نختار اللون اللي غيكون في نفس العنصر. هنا لتحت درت البنفسجي، لاحظوا ما غاديش يتزامن ليا مع الجوانب اللون البني، غادي نحاول نضيف عليه الأصفر باش يواكب ليا الألوان، لأنني أنا في الأول درت تجربة للون وغنغطيه. لاحظوا الآن اللون بدا يبان، لأن هاد الجهة اللي في مقدمة الصورة كلها إضاءة، عفوا كلها ظل خاصني نديرو كيواكب الألوان البنية اللي في الجوانب ديال المنظر. ولاحظوا كيفاش غنبدا نغني في المساحات ديال الظل والضوء. القرميد غندير ليه اللون أحمر وبني وأصفر، لونه هو الأول. الجهة اللي بقات باللون الأبيض غنديرها بنية، يعني لون بني بحال الجدار اللي كاين في البهو اللي تحت البيت، الحائط اللي داير بالبيت نفس اللون هذاك البني غنديرو في المساحة اللي بقات ديال القرميد بفرشاة. كنحددها بفرشاة المروحة أولا ونكمل بفرشاة الأنجولو الدقيقة. ودائما راني كنخدم نجرب الفراش ونجرب الألوان. حاولوا تفهموا هذه المسألة، ماشي ضروري راني ما كنخطأش، كنخطأ كندير ألوان ولكن كنتراجع. ولكن كيف يمكن تدارك اللون؟ هذه هي الغاية وهذه هي الحرفية. كيفاش غتدارك اللون إلا بغيتي درتي اللون بغيتي تحيدو مثلا، كيفاش تدارك اللون الحقيقي أو اللون المناسب في المكان المناسب. الآن غنعطي ظل من التحت للجدار وظل من الفوق، الوسط غتكون واحد الجزء مضيء فقط. شوفوا الآن الألوان في البيت كيفاش بانت. توظيف ديال الألوان راه مهم تماما. عرفوا هذه القضية. شوفوا طريق الآن كيفاش نجحت في توزيع اللون فيها اللي يناسب لي المنظر، ثم نجحت في لون البيت والبهو ديال البيت والساحة ديال البيت، ونجحت حتى في اللون ديال الجذوع ديال الأشجار. كيبقى ليا خوض التجارب الأخرى اللي غادي نوزع فيها الألوان الأخرى. غندير جذوع رقيقة من الجوانب ديال الشجرة ونعطي إضاءة باللون أصفر أوكر وأخضر وأبيض. شوفوا الضربات كيفاش غنبدا نبين الآن الشجرة ديالي بطريقة سهلة وضربات سهلة، دائما من الفوق على الجهة اليمنى باش نبين الإضاءة في الشجرة. لاحظوا نخلي الجزء ديال الظل واضح وبين. لاحظوا الآن كيفاش بانت الشجرة بضربات خفيفة وبدون تعب وبدون تفكير
كندير ضربات خفيفة الجهة اليمنى للجذوع، كندير اللون بني على الجهة اليمنى. دائما الإضاءة هي. لاحظوا مني لونت أنا هذا الجدار دخلت شوية بالجذوع لتحت، لأنني في الأول ما درتش الجذع من الأول. علاش؟ حتى نكمل الألوان ديال الظل ونهيئها عاد باش ندخل ألوان أخرى. غنعطي إضاءة في الجدار، ثم إضاءة على الجهة الأخرى للحائط باللون أبيض وأصفر. نعاود نكرر اللون باش يبان، لأن ألوان الإضاءة خاصها تبان بقوة. ونوزعها في الطريق بفرشاة المروحة. شوفوا دائما العناصر ديال المنظر الطبيعي ديالي وكيفاش كنوزعها وكيفاش كنخدم فيها. الآن بفرشاة المروحة غندير لون أخضر وأصفر نوزعو من الفوق للحشائش، لأنني هيئت لون ديال الظل. دابا كتبقى لي عاد ضربات ديال الإضاءة فقط على الجهة اليمنى مرة أخرى بفرشاة المروحة وبنفس اللون، ولكن كنضيف الأزرق هذه المرة باش نغير اللون. ولاحظوا اللون ديال الحشائش اللي كيبان بالأخضر كيفاش بان الآن في الجهة اللي فيها الظل، لأن هاد الحشائش راه داخلة في الظل اللي في مقدمة الصورة. إلا لاحظتوا مقدمة الصورة عاطية الظل ديالها على الحشائش، لذلك اللون غادي نخلق فيه واحد الشيء من البني. هنا لاحظوا كيفاش غنوزعوا الآن، لاحظوا باش ينسجم لي مع لون الظل إلا لاحظتوا. ثم رسم الآن القرميد بنقاط، لاحظوا نقاط متوازية غنهودها بفرشاة الأنجولو وغتبان. نحدد الإضاءة في البيت بدقة وبقانون. لاحظوا إضاءة دائما نحاول نضيف عليها الأبيض والأصفر. وراني ما كررتش هنا العملية ديال التوزيع مرة أخرى، درتها ضربات فقط، وبإمكاني نكرر اللون باش تبان الإضاءة قوية. غادي نكررها هنا في الواجهة ديال البيت باش نبين إضاءة أكثر كيف ما غتشوفوا. ونوزع دائما الإضاءة بشكل قانوني. هنا كيف ما كتشوفوا اللون أبيض وأصفر، غادي نحاول نكرره باش يبان وتبان الإضاءة قوية من الجوانب. غنوزع بعض الضربات على الجدار، وشوفوا الوضعية ديال الجدار في بالمقارنة مع البيت. شوفوا كيفاش كيبان الجدار في الوضعية ديالو ديال الأبعاد. نوافذ الآن باللون الأحمر والأسود باش يبان بني، لأن البني استعملته في الجذوع واستعملته في الجدار ديال البيت. نمشي على نفس اللون. لاحظوا الآن غادي نكمل ما تبقى من التفاصيل بتوزيع ظل على الجوانب ديال البيت. ولاحظوا الظل دائما لون بني، نفس الطبقة ديال البني كنضيف عليها الأصفر والأحمر والأبيض باش تبان في هذا الشكل. لاحظوا كيفاش الشجرة عاطية لي انعكاس ديالها على واجهة البيت. حاولوا تلاحظوا هذه النقاط. ثم نعطي تضليل في الطريق من الجوانب بلون بني مرة أخرى وبفرشاة الأنجولو. نوزع كذلك اللون باش نبين الطريق وانعراجات الطريق. ندخل البني في ضربات على الزوايا، وشوفوا كيفاش كنوزع دائما هاد الألوان. ندخلها حتى في الحشائش. ندير هنا صخور باللون أسود وأحمر يعني بني. نوع اللون، ما نديرش لون واحد. أحيانا نقوي اللون الأسود وأحيانا نخفف اللون الأسود وندمج بالأصبع. غنمشي الجهة اللي خلف البيت باش ندير جذوع للأشجار اللي في الخلفية ديال البيت. جذع باللون البني اللي قويت فيه الأسود. شوف كيفاش غندير للجذوع، غنبينها على أساس أنها مظلمة وبين في هذه الجهة فيها الظل. ثم نوزع بعض الجذوع الرقيقة ونعطي اللون البني كظل. لاحظوا غنماشي مع الأشجار، لاحظوا ونوزعو تما باش يبان تضليل. لاحظوا ظل خفيف وندخل به في الأشجار
ونوزعو بالاصبع ديالي. لاحظوا الان كيفاش تغير الجهه ديال الظل تما، كيفاش تنوع اللون. نجي للشجره او الاشجار والحشائش اللي على جانب البيت، نكبرها حتى هي ونوزع اللون الاسود والاخضر على الظل في الاشجار اللي في الطريق. لاحظوا نوزعها بشكل معقلا باش تبان. لاحظوا ضربات الخفيفة الجميلة اللي كتعطيني الظل. الجذوع مرة أخرى نعطيها الإضاءة بنفس اللون ونضيف عليه الأبيض والأصفر. لاحظوا نوزع بعض الإضاءة على الأشجار، الإضاءة باللون أصفر وأخضر. لاحظوا حشائش بفرشاة الأنجولو كنديرها بضربات عمودية. لاحظوا كيفاش غتبانو. نعطيها الإضاءة مرة أخرى شيئا فشيئا. المنظر ديالي بدا يبان. شجرة الصنوبر اللي في القمة حتى هي نعطيها الإضاءة من الجوانب، نضرب بها ضربات على الجهة اليمنى باش تبان الإضاءة الأخيرة. كتبقى لي خطوات خفيفة اللي غنديرها في الصخور. هنا نعطيها الإضاءة باللون أبيض وأصفر وبنفسجي وبني. نحدد الطريق أولا ثم نعطي الإضاءة هنا على الجهة اليسرى واليمنى. بالنسبة للصخور غندير لون بنفسجي وأحمر وبني وأبيض، ونعطي الإضاءة الأخيرة اللي هي اللون الأبيض. كيف ما غتشوفوا غتعطيني الإضاءة الأخيرة اللي غنختم بها هذا المنظر الجميل اللي كنتمنى من الله يعجبكم وتكونوا استفدتوا من هذه التقنيات وهذه الشروحات. الفيديو فيه 42 دقيقة، رحلة كانت جميلة رائعة. تمنيت فيها أنكم تكونوا كتستافدوا من هذه التقنيات وهذه الشروحات اللي كنتمنى مرة أخرى تكون واصلة لكم وكتاخذوا منها أقصى الاستفادة. دائما أحبابي كنشكركم لدعمكم للقناة. ما تنسوش اشتراك في القناة والضغط على زر لايك ومشاركة الفيديو بين أحبابكم وأصدقائكم. تحية طيبة لكم والسلام عليكم.